3 points ضد اسكتلندا كتقربنا للدور الثاني اكثر. ماتش كانوا فيه des hauts, des bas، كيفاش لعبنا، كيفاش لعبوا. انا سعد المفكر وهذا الشيء اللي بان ليا. بدينا الماتش بنفس الخطة ديال البرازيل وداك الشيء اللي توقعت في الفيديوهات اللي فاتوا. كان changement واحد على مستوى الوقفه، بوعدي غيكون على اليمين، وهي باش كملنا ال deuxième mi-temps ضد البرازيل باش نحاولوا نسدوا المساحات اللي يخليها اشرف حكيمي. اللقطة ديال ال centre كتضربها على l'adversaire ديالك درناها نهار البرازيل باش نوهمهم اننا نديروا ضغط عالي، ولكن اسكتلندا ما وهمناهمش. effectivement درنا الضغط العالي بهذيك الطريقة. في غفلة من كل شيء، بنفس الطريقة ديال البيت اللي ماركينا على البرازيل، السيباري كيدير واحد l'appel de balle ديال اللعابه الكبار، ابراهيم كيعطيها ليه و finition خيالية بحال البيت اللي ماركا باصير على اسكتلندا في 98. البيت جا في غفلة من اسكتلندا وخربق ليهم جميع الخطط اللي كانوا حاطين. السيباري اللي كنت قلت انه مع وهبي اكتسب مهارات ديال avant-centre الحقيقي، داك l'appel de balle فداك ال côté اللي هو ما كيمشيش ليه بزاف غالبا كيديروا المهاجمين الكبار. بوعدي ونائل كانوا كيديروا des mouvements مختلفين، يعني مرة بوعدي هو اللي كياخذ كره ونائل هو اللي كيتبروجطا، ومرة اخرى كيكون العكس. ولكن الاشكال هو اننا ما كنستغلوش مراحل القوة ديالنا باش نضربوا الخصم في مقتل. الا شفتوا ال momentum ما نحطوا لكم هنا، فاسكتلندا كان عنده بعض اللحظات وابرزهم هي الاخر. حنا الناس كيبغيو يصعبوا على راسهم الماتش، وما عرفتش واش volontaire كنقرروا اننا نرجعوا ولا غير تدبير المباراة اللاعبين كتكون بحال هكا. اشرف حكيمي كانوا عنده جوج مهام خصوصا في بداية الماتش، يا اما كيولي مهاجم ثاني مع السيباري، يا اما في عملية البناء كيدخل كيولي milieu terrain ثالث، حيت حنا كنا كنبنيو ب 3 plus 2 او لا 3 plus 3، وحتى اسكتلندا كانت كتبني ب 3 plus 2. غير هو الفرق شنو، حنا كنا كنقدروا نخرجوا كره لانهم دايرين barrière فيه اربعة اللعابه، تيرني، فيرغيسون، كريستي وماكين، و statique تيبقاو واقفين، كنقدروا ندوزوا كره ساهله. par contre حنا كنا كنوقفوا لهم غير بجوج اللعابه ونحيو السيباري وما كناش كنخليهم يخرجوا بالكرة. علاش؟ حيت كنا كنسدوا les zones، ما كنديروش marquage individuel. دفاعيا كنا كنوقفوا ب 4 3 3 فاش كنكونوا عندهم، ولكن une fois كندخلوا لل terrain ديالنا كنرجعوا ل 4 4 2 اللي درنا مع البرازيل. وهاد اللقطة كان كيفرض علينا روبرتسون اننا نديروها من كيطلع. وهبي فكر في المشكل ديال l'espace اللي كيبقى مورا ظهر حكيمي، وماشي قال ليه رجع. كيقول واحد المثل: اذا اتتك بالكساد اتيها بالفساد. بالعكس زاد عطاه la liberté، mais قرب les zones ديك البلاصة كتلقى بين اللعاب واللعاب ما كتفوتش بين 8 و 12 متر في هذيك la zone ديال اشرف حكيمي. l'Écosse فهمات ان العيناوي وبوعدي هما السوات ديال تخراج الكره، كانت كتحط عليهم ثلاثة ديال اللعابه، ماكتوميناي، ماكين وفيرغيسون، ولكن ما كيديو لا حق لا باطل، لان الحركية اللي كانت عندنا في milieu terrain شرشمات لهم الخطط ديالهم. من الحوايج الزوينين كنا très agressifs في les duels surtout ديال الارض، تشوف بنادم كياكل معاك ال gazon. وهنا mention spéciale جوج اللعابه، اوناحي وواحد السيد سميتو العيناوي اللي تبارك الله ما شاء الله على ماتش دار اليوم. انا كمتفرج كنبغي نقول كون العيناوي فكر هكا كنلقاه فكر هكا قبل ما نقولها ليه. انا كنا كنعطيهم استحواذ ولكن volontairement، علاش؟ باش نلتقطوا الانفاس ديالنا ونعاودوا نوقفوا مزيان، اولا فاش كنا كنبغيو نبدلوا شي حاجة في الخطة، وفي هذيك اللحظة كنديكلونشيو ال high press. كتشوف انه واحد في اللعابه كانه عنده تعليمات ولا كيبان ليه خصو يبريسي كيبريسي. زوين في اللعابه بحال بوعدي انه ملي كتكون انت مزير تخرج كره يقدر يدير لك un geste technique ب gaucher يخرج لك ثلاثة اللعاب، ما يحتاجش يشدها ويدور ويفكر. خلينا ماكين وماكتوميناي فين يشدوا الكره انهم يمشيو ديما جهة la ligne، ديما كيمشيو horizontal، ما قدروش يمشيو vertical في première mi-temps حتى كره. ابراهيم اخويا بارك من التعجين، قتلتينا من التعجين. فاش كتطلق كره كتكون من احسن اللاعبين في العالم، فاش كتعجلنا كتولي باسل. انت déjà استهلكتي الرصيد الشعبي ديالك مع المغاربة في كاس افريقيا، ولكن اخويا راه بزاف التعجين. واش نقولوا لك بالاسبانيوليه باش تفهمها واخا انت ما غتشوفش هذا الفيديو هذا؟ Porfa tío, juega la pelota, juega la pelota, nos estás matando con tu juego de mierda. Juega, tío, juega, tío, el balón. Joder, ماشي مسلسل مكسيكي. Quieres ser la estrella, el único mejor jugador del mundo, pero con el equipo nos estás matando con tu estilo de juego tan negativo. Juega, coño. ونرجع نعاود نقول ان vraiment سيباري التحركات ديالو ولات ديال تسعود حقيقي في اليمين في اليسار في العمق. ما كنفهمش كيفاش un joueur professionnel كيشد كره في الوسط في العمق مرخي. كندوي على ابراهيم دياز، كندوي حتى على حكيمي، نفهمها في la ligne تشدها بشوية، ولكن انت في milieu terrain عارف ظهرك غير بريسيك شي واحد وكتشدها مرخي مرخي، ما كديرش scan اللي انت اصلا يا اما ديرو contrôle orienté يا اما تقلبو بالدور ظهرك وتقلبو، وكتشدها بشوية مرخي. والمشكل فاش كتشدها مرخي وكيقيسك كطيح كتسنى coup franc، l'arbitre ما كيسيفليش عليها، كيبان لي لعب عادي وكيمشيو يضربونا من البلاصة اللي كنتي فيها. وكندوي surtout على اشرف حكيمي، كاين ما تعولش على l'arbitre واخا يضربك الواحد نوض سير تقاتل بعدا على بلاصتك. واحد الوقيته فاش ما قدروش يحبسونا باش نخرجوا الكره دازوا 4 5 1، حتى هي ما دارت والو، دخلوا دوك باش يقسموا l'animation، vraiment حرك ليهم الجهة اليمنية. غير هو مزراوي تبارك الله عليه كيتم جاي يجيب معاه ثلاثة د les solutions بحالو بحال داكشي ديال بوعد، عارف راسو فين يلعب وكيفاش يلعب ولمن يلعب. وكون كان عندنا ailier gauche حقيقي، واخا خنوس دار un bon match، ولكن ailier gauche حقيقي كيقصد. كنا vraiment غنحيحو. غير بالجمرات اللي زاد الخنوس créa deux occasions صعاب. من المشاكل الكبار اللي عندنا هو اننا كنزقلو بزاف، ما كنساليوش الماتش، وهذا الشيء هو اللي كيفسر التراجع اللي كيولي عندنا في الاخر ديال الماتش، انه من غير بدنيا ذهنيا كيلعب علينا. وفي ماتشات اخرين مع فراقي اشرس من اسكتلندا راه نص occasion غيماركيو. ومن المشاكل الكبار هو ال relance ديال بونو، تقريبا ما عرفتش الرقم، ولكن راه كنخسروا كاع كواري اللي كيلعبوا بونو. بغيت نفهم كيفاش بوعدي بهذاك ال physique كلا ماكتوميناي physiquement، ما كيخلي ليه حتى شي كره. اول مرة نهار بديت كنتفرج كره نشوف شي واحد كيدير marquage aveugle، يعني مورا ظهرو اللاعب وهو marqué وعارف واش كيدير بلا ما يدور عنده. حنا كنا واقفين مزيان، اللقطة الوحيدة درنا واحد الخطا صغير، الطالبي كان رجع يغطي على مزراوي، وملي بان ليه مزراوي رجع بغى يرجع عاوتاني بلاصتو في هذيك النص الثانيه، ماكتوميناي دخل في هذاك l'espace وكانت فرصة خطيره. مش عارف ان الفراقي راه كيتسناو لك الضرب. اسكتلندا تعطلات باش تفهم ان ماكتوميناي الا طلع لقدام غيكون اخطر، donc 10 دقائق الاخرى تكاو علينا مني زادو. كنت كنقول انا وسط الماتش علاش المدرب ما فكرش يدفعو طالما ما مستافدش منه هو في بناء اللعب، والحمد لله تعطلوا لانه من بعد كان خطير. غادي ندير فيديو فيه تقييم خاص للاعبين كاملين غادي تلقاوه في الصفحة. ومن هنا الماتش ديال هايتي ونعمتو. نديرو تقييم لعبه المنتخب ضد اسكتلندا. اول واحد ياسين بونو، match correct، كي ما بقاش داك احساس الراحة اللي كان عندنا شحال هادي. واكبر مشكل عندك كاع les relances ما كنستافدوش منهم، كاع الكواري اللي كتلعبهم كلهم كيمشيو عند l'adversaire. اشرف حكيمي لعبتي اليوم احسن من الماتش ديال البرازيل، ما نساوش هذا رايي الشخصي. كانوا عندك ادوار متعددة، عارف هذه القضية، مرة كتدخل milieu، مرة كتمشي عند سيباري، غير هو ما تبقاش راد البال مع التحكيم. عيسى ديوب اش كدير نتايا تما؟ كيفاش وصلتي تما؟ في السما مزيان عتقتينا، ولكن اخويا راه كتخلعني، راه اي كره كتشدها راه كتخلعني. شادي رياض واحد من احسن ماتشات ديالك هذا العام، très solide، balle au pied مزيان، شطابه مورا عيسى ديوب مزيان، تغوت على صحابك مزيان، اللي دار غلط دور فيه، حيت انت اللي كتاكل الدق في الاخر. الحاج المزراوي احسن لاعب في العالم، لاعب كيجي ثلاثة les solutions جايبهم معاه، عارف راسو شنو باغي يدير، offensivement واعر. باش كيعجبني كيبان لك كانه ما كيديرش effort، كيقطع الموضوع كيخرج بالون مزيان، وعطى واحد الكره للخنوس يا سلام. بوعدي تاكد انت عندك 18 عام، بوعدي لعاب الا كان باغي يبان رقيقي كيبان من الطينه ديال تشافي وتوني كروس ومودريتش، واذا اقتضى الامر انه يبان خضار كيبان من الطينه ديال كاسيميرو. ما شاء الله كيفاش كيقدر يلعب ب les deux profils، لعاب اللي كيبان physiquement ماشي costaud، وشد ماكتوميناي كلاه حرفيا كلاه. تالق بوعدي ما خصوش ينسينا ان العيناوي دار هو من ال matchs référence ديالو، مقاتل حربي، كويري في رجليه، ذكي جدا. كيفاش التناغم ديالو مع بوعدي، كيشوفو زاد كيرجع هو الاخر، كيشوفو طلع كيرجع، تبارك الله ما شاء الله عليكم بجوج. وناحي اليوم ماتش مزيان، عرف ان الناس وقالوا في la conférence de presse دوا معاه شوية وقالوا لي راه ما لعبتيش مزيان ضد البرازيل. اليوم سخاء بدني كبير، كان كيضغط، ما كانش كيعجبنا بزاف، وغالبية الوقت كان هو حلقة الوصل الارضيه، يعني au lieu de passe هو اللي كياخذها وكيدار البلاصة اللي حنا خصنا نمشيو لها. خنوس ماتشات ديال كلهم correct، اليوم زعمتي offensivement، درتي واحد جوج ديال الكواري دخلتي بهم من الجنب، bravo، top دفاعيا ناضي costaud. خاصك حاجة واحدة، شوية الزعامه في المناطق الهجومية، واخا انت ماشي جناح حاول، راه عندك la vitesse وكتقدر تخلق خطورة اكثر. ابراهيم دياز ما عرفتش شنو هي العجينة بالصبليونيه، ولكن اخويا عيقتي عيقتي رصيدك الشعبي كيف قلت في الفيديو اللي فات استهلكتيه مع المغاربة. دابا حنا المغاربة كيقلبوا انهم يسمحوا لك، كواري اللي في رجلك كتعيق فيهم، كواري اللي كيعطيوك في la surface باش دير شي حاجة، كره انفراد انت و poteau ما عطيتيها السيباري ما ضربتيها، بغيتي تقلب وكدوز في ماتشات بحال هادو. ماتشات اخرين غتجينا هذيك الفرصة، ربما تجينا هذيك بوحدها في الماتش. السيباري 10 على 10، نخليوش البيت اللي ماركا السيباري نسينا في المجهود اللي كيدير في الماتش، ولا كيمتعني السيباري بالتحركات ديالو، فهم ديالو اللعبة. عرفتي كنشوف فيه بلا ما نعيق كريم بنزيما، الطريقة كيفاش كيتحرك وكيفاش كيلعب، كريم بنزيما لاصق، نفس التحسينه، نفس اللحية، نفس les mouvements، كيفاش كياخذها واليمني و gaucher وياخذها هنا وهنا وهنا، وديك الحرية اللي عاطيه وهبي. شوف ضربات معلم مشيتي للباير، والباير ضربات معلم جابتك. banc de touche مشكل كبير، ما عمر شي واحد دخل من banc de touche ودار شي impact وعطى شي حاجة زوينة. ميموني ثقيل، فين رحيمي ثقيل، طالبي شوية، غير هو ما زعمش. انت الا كان مقيدك المدرب OK، ولكن انت ما تزعمش دير خوف عامرة وتزيدوا هذا، quand même انت راك جناح.